هلو حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم راح اروح اماكن هواية وراح اخذكم وياي. فاول شي راح نروح نذب الجهال يم بيبيتهم حتى اني اخذ راحتي بالطلعة. هسه انا والجهال طلعنا، دا اوديهم يم بيبيتهم. رايح بيبي؟ بيبي؟ اي بيبي. صالون Beauty by صابرين. شنو رأيكم بال outfit مالي؟ شوفوا، اني استوني حفيت وسويت حواجبي، وهسه راح احط ال sunscreen يم شمس. انا دائما اصلا احط sunscreen، يعني ما اقدر اطلع مرة بدون ال sunscreen. يمه، اعتقد خليت هواي. زين، يلا. انا حواجبي كلش عجبني، شنو رأيكم بالحواجب؟ اهم فقرة هي ال eyebrows، راح اخلي لهم جل. انا صايرة ما احب ارسم ال eyebrows مالاتي لان احسهم يعني هن ممليات اصلا، بس احط الجل ويطلعن حلوات. Okay. بس الساعة بال4، راح تصير بال5، وأول شي راح أسويه إنه أروح أجيب جهالي حتى نكمل يومنا. Lipstick. أنا هذا ال lipstick أحبه، اسمه Maybelline Gloss، حتى لونه حلو، 023 هذا الرقم ماله، و أنا أحس لون مال الصيف، دائما استعمله. شنو رأيكم؟ أتمنى عجبكم. اني عبالي هسه اروح اجيب الجهال، بس والله انه نسيت اني اكو شغله لازم اروح ارجعها قبل اروح اجيب الجهال، فراح اروح على السريع هسه ارجع هاي الشغله وانطلق اروح اجيب جهالي. هسه اني وصلت ال Staples هنا، راح ارجع البريد مالي. Thank you. No problem. Have a good day. خلصت، رجعت، هسه راح اروح اجيب الجهال. هسه وصلت، راح اروح اخذ جهالي. طيب، هسه اكيد ضايجين مشتاقين لي. Hi! موني ماما، Hi! ايش تسوون؟ ياس جاهز؟ ايه، تعال موني، يلا تعال. شوف الورد ايش قد حلو، مكان يخبل. الياسو، حلو حلو المكان. مي. مي. الياس يقول مي على هذا المي. شوفوا المي. تعال خل اروح يم المي. الله الله. ها حابين حابين حابين. ها بقى الياس متعجب هالبنية، عباله بنية حقيقية. اموري قام يدفع العربانة. ونو وين رايح؟ وين ماخذ العربانة؟ يلا تعال انزل. اوبا تتفرك، فركتها. واو سمك، سمك كلش حلو. يريدون اكل عام. اموني عندك عام؟ تنطيهم عام؟ شوف اموري يحب يوكل السمك. بابا مامي بابا. هاي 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 هاي. يلا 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 الطعام، الطعام للسمك. بالعافية ابني وكلهم شبعهم. هلو ميا، هلو علي. لك خرب عرضك اموري. قوم قوم. اكمش ياسا، اكمش ياسا، اكمش ياسا. يلا يلا هول. ما شاف بيبي سوسن هذا. بيبي سوسن حلوة. يلا يلا يلا. الله. هنا اصلا حتى كوفيه. عافية إيميليا. مكان كلش حلو بصراحة، عجبني هواية. صح الورد ما طالع بس المكان صدق حلو. شوفوا مثلا هنايا طالع شوي ورد حلو ابيض. ترى لقيت ورد. الشلال جد حلو. جتي ماما، جتي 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 ماما، جتي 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 جتي. Bye. Bye ماما. أجواء كلش حلوة هنايا. ها، The beach water. It's not like beach. مكان كلش حلو، الأجواء تخبل، رجال فرحانين. Chili. His name's Blue. Blue. مني بعسى. Hi. She wants to get him. Hi. Hey. Ah. Wow. He likes dogs. Hi. سوي له hi. سوي له hi. It's okay. Thank you. Say thank you, Mama. Say bye bye. Say bye bye. Bye. Thank you. Say women, may we go and may we go. When the rain washes you clean, you know. الأجواء تخبل، كلش حلوة والله العظيم. يعني واحد هم غير جو حلو، تونسنا، الجهال لعبوا، المكان كلش حلو. وهسه يعني لازم نطلع نروح لأن تأخرنا والجهال تعبوا وجاعوا، فرح نرجع للبيت. وصلنا نهاية ال vlog مال اليوم. أتمنى vlog اليوم عجبكم. إذا عجبكم لا تنسون تسوون subscribe، like، comment و share. Bye.